السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بمتابعينا الكرام، متابعين قناة الحياة الزراعية. أهلا وسهلا بكم في يوم جديد ونبات جديد، وإن شاء الله رب يكون يوم علينا وعليكم سعيد. النهاردة هنتكلم عن نبات الإيبوميا. الإيبوميا الإيبوميا دي بيسموها إيبوميا اللي هي رجل الماعز. في أنواع كتيرة جدا من نبات الإيبوميا. في إيبوميا اللي هي بيسموها زهرة الصباح. في أنواع كتيرة يعني، دي المنتشرة أكتر اللي هي الإيبوميا اللي هي رجل الماعز دي. هي بيسموها رجل الماعز فعلا، هي فعلا فيها شبه من رجل الماعز أو رجل الغزال. في ناس تحب تسميها رجل الغزال، شايفين رجليها يعني هي شبه الورقة نفسها شبه رجل الغزال أو رجل الماعز من هنا كده بالظبط. طيب النبات ده يا جماعة ليه مميزات كتيرة جدا وعيوب، زي نباتات كتيرة برضه. يعني في نباتات كتيرة بيبقى ليها مميزات وعيوب، بس النبات ده مميزاته أكتر من عيوبه. طيب الإيبوميا من النباتات المدادة اللي بتمد. لو انت زرعته بيفرش لك المكان. لو انت عندك مكان، يعني ده حوض انا زرعه على حوض، شايفين هو مهدل وابتدى ينزل من على الحوض على الأرض، والناحية التانية نفس القصة، نازل مثلا فوق ال2 متر من الناحية التانية من الجنب التاني. نبات مزهر. شايفين كده، بص شايفين ظهره ما شاء الله كتير، بس يشم ريحة التسميد بس. يعني انت تسمده بس شوية يوريا اللي هي 46، تسمده مثلا 20 اي سماد عضوي شغال. بص صاروخ، تديله شوية سمات تلاقيه ما شاء الله زي ما انتم شايفين كده، ظهر كتير. بيفرش لك المكان كله بسرعة جدا. انا جربته في اماكن كانت زراعة فيها نباتات كتيرة وما اشتغلتش. زراعة الإيبوميا ما شاء الله يعني بتصمد في الارض وبتتحمل الظروف البيئية جميعا، ما عدا طبعا الجفاف، ان انت ما تحطه ما يعطش منك برضو، ما يعطش منك جامد. اللي بيعطش بيصفر على طول، عطش ما خدش ميه بيصفر. زي ما انتم شايفين عليه نحل، عشان الريحه بتاعه الزهره نفسها. هوريكم النحل، شايفين جوه الزهره؟ لو انتوا مش عارفين تاخدوا بالكم ولا لا، في جوه الزهره في نحل. هوريكم واحده تكون زهره شويه اهو، شايفين هو بيطير اهو قدامكم لو انتوا شايفين، معرفش هتشوفوه ولا لا. بس هي من النباتات الجميله سريعه النمو جدا جدا جدا. انا الاماكن اللي انا ببقى عايز اغطيها مثلا بنبات رخيص وقليل الخدمه، بجيب الإيبوميا بزرعها بيها على طول. نبات بيفرش بسرعة وبيديك زهرة بسرعة جميلة زي ما انتم شايفين كده. أغلبية وقت السنة فيه زهرة. في الشتاء بيبقى سوري، في الصيف بيجي له بعض الأمراض كده بسيطة، بس تديله رشة واحدة من خلال الصيف أو رشتين بيظبط معاك. تمام. مميزات بقى كمان، من ضمن مميزاته إن هو بيتحمل الملوحة العالية جدا. يعني لو انت زرعه بميه 5000 في المليون بيستحمل. شوف لو ميه بحر بيستحمل. ممتاز بصراحه. الارض الكالسه بيستحملها. يعني انا بقول لكم زرعته في حواض كان كل ما ازرع فيها نبات يموت، زرعت فيها الإيبوميا اشتغلت وزي الفل، ما عندهاش اي مشكله خالص. ايه تاني من مميزاته؟ زي ما قلنا الماء المالحه، الارض الكالسه، رمله، طينه. بيشتغل في اي مكان، حطه في اي حته تلاقيه على طول. سريع النمو، اكسار سهل جدا جدا جدا. في اكسار بيعملوا له اكسار بثلاث طرق. في بالبذره، لو انت خدت الزهره بعد كده بعد ما بتنشف هتلاقي جواها في بذره بس بسيطه، يعني هتلاقيها ضعيفه جدا، يعني صغيره قوي قوي قوي. فتاخدوا بالكم، يعني بلاش خليها من حاجه تانية. خليك مثلا في الطريقتين التانيين، اللي هو التعقيل بالعقله، تاخد منه عقله وبتزرعها. تمام. او بتاخد منه بتفصصه. لو انت زرعه في قصريه بتفصصه وبتاخد منه. بس اسهل طريقه بالنسبه لي انا انصحكم بيها اللي هو بالعقله سريع جدا جدا يا جماعه. اقطع عقله، ازرع، اتفرج على المنظر. وانا ما بزرعش عقله واحده في الجوره، في المكان الواحد ما بحطش عقله واحده، بحط 4 5 عقل مع بعض. وهوريكم دلوقتي انا زارعهم فين في اماكن تانية ان شاء الله بتبتدي تطلع بسرعه جدا جدا جدا. فنبات مهم
من النباتات الجميله اللي انا بحبها. بشوف بظهرته الصبح بصراحه بحس بان المكان فعلا شكله كويس. في تاني نباتات نفس الشكل نفس الزهره، هي برضو ايبوميا بس باسماء تانية من نفس الفصيله من نفس العيله يعني. خلاص، فدي مميزاته. ميه عاديه، ده خارجي، نبات خارجي مش نبات داخلي. لو انت حابب تزرعه يبقى نبات خارجي مش داخلي. ممكن داخلي في البيت في البلكونه يتعمل احواض وتزرعه في الاحواض، والاحواض ده تنزل لك على بره البيت. يعني لو انت عندك بلكونه، عندك تراس، عندك بتاع، بتبقى بره البيت. تمام. طيب ايه تاني؟ زي ما قلنا بره البيت، بس هي عاديه، ممكن كل يوم كل يومين. في الشتاء ممكن يقعد 3 4 ايام ما يشربش عادي. ايه كمان يا ابو حميد؟ تسميد ممكن تديله مره في السنه، مره كل 3 4 شهور، ما عندكش مشكله، مش بيتاثر قوي يعني. الاضاءه الخارجيه طبعا شمس مباشره زي ما انتم شايفين اهو، في الشمس المباشره بره البيت خالص، في الحديقه زي ما قلنا. لو عايز تزرعه في البلكونه، عايز تعمله يمد في الحيطان، ما عندكش مشكله. فهو نبات مفيد جدا من كاسيات التربه. انا بحب ان انا ازرعه اماكن زي ما قلنا اللي هي ما فيهاش نباتات بتنفع تتزرع فيها، بزرعها فيها بيطلع ممتاز. هوريكم دلوقتي اماكن اللي زرعناها فيها عشان نكسي بيها منطقه ما بينفعش فيها النباتات كتير. بصراحه بيكسي الدنيا، بيخليها زي الفل. طيب وبعد كده هنروح على الترابيزه وهوريكم بقى الاكسار ازاي. طبعا زي ما قلنا هنقص دلوقتي عقل من النبات نفسه من هنا، ونروح نزرعها على الترابيزه ونوريكم ازاي بتتزرع. طبعا هي سهله يعني، مش محتاجه كلام. خلاص، انتظرونا بقى. زي ما انتم شايفين يا جماعه، بصوا انا زارعها هنا اهو في مجموعات، ده حوض وانا زارعها في مجموعه زي ما انتم شايفين كده. هتلاقي دي ايه، مجاميع من 5 من 6، حتى مطلعه من الجنب اهي، يعني طلعت من الجنب. نفس القصه هنا برضه اهو، مزروعه في 5 6 ومطلعه برضه من الجناب اهو زي ما انتم شايفين كده اهو. ده حوض ما كانش بيطلع فيه زرع خالص، كان ارضيته مش كويسه، فزرعناه وما شاء الله طالعه زي ما انتم شايفينها بصحه كويسه. تمام. هنا برضو زي ما انتم شايفين هنكسي بيها الحته الفاضيه دي اهي، ابتدينا نزرعها اهي. هنكسي بيها مكان فاضي خالص زي ما انتم شايفين، مكان برضو ايه ما بتوصلوش الارض بتاعته مكلسه شويه زي ما انتم شايفين لو خدتوا بالكم من الارض، ما بيطلعش فيها زرع بسهوله. فبنزرعها بتطلع وبتبقى زي الفل، وبتكسي المكان وبتغطيه وبتخليه زي الفل. وكده يا جماعه جينا على الترابيزه واوريكم ازاي بتتزرع. طبعا بتيجوا قاصين عقله زي كده من هنا مثلا اهي، او عود من هنا، فرع من هنا زي ما انتم شايفين كده بالطول ده، وبنيجي قاصين الورق زي ما انتم شايفين كده اهو. بنقص الورق كده بالمقص بقى، بمقص زرع بالمقص في البيت عندك ما عندكش مشكله. وبتاخد مثلا عقلتين او 3 زي كده، وبتيجي قاصص اهو كده. اهم حاجه الجزء ده تقصه جديد عشان ايه، قبل الزراعه على طول. وبتجمع لك مثلا 4 5 مع بعض زي كده اهو. اتجاه العقله يا جماعه مهم جدا زي ما قلنا قبل كده كده كده. وبتكون مجهز البتموس، وبتيجي هم 5 زي ما هم كده، وبتيجي نازل بيهم تعبي البتموس بتاعك. الرمله مفيش مشكله، بس انا ما بحبش ازرع، يعني ما بحبش ازرع في الرمله، بس يعني كده خلاص اوكي اهي. وبتيجي ساقي الميه بتاعتك اللذيذه، عشان الناس بتحب ان انا عايزين على طول اسقي ميه. حاضر اهو. هو الطبيعي يا جماعه ان احنا بعد اي زرعه اي شتله بنسقي ميه يعني. في ناس بتقول لك اسقي ميه. حاضر، سقينا الميه اوكي اهو. تمام كده خلاص. الايبوميا من النباتات الجميله، مش محتاجه رعايه جامده. زي ما انتم شايفين انا زرعها هنا اهو اهي. حتى في قصاري برضو ممكن تزرعها هتلاقيها مددت. بص القصريه طلعها ما شاء الله قد ايه. نبات رخيص سهل العنايه، بيظهر وبيدي شكل جميل. عيوبه قليله جدا زي ما قلنا، بيطلع له بعض الحشرات بسيطه خالص، بياد دقيقي وبتاع ومش عارف ايه ومن
وكل ده برشه واحده بتنهي عليه خالص، مره او مرتين في السنه بالكتير قوي. بيعبي لك مكان لو انت مش قادر تشوف عندك مكان فاضي مثلا مش عارف تزرع فيه ايه. النبات رخيص جدا. لو انت عند حد من جيرانك بتاخد عقله بتستأذنه بتاخد لك عقلتين 3 5 عقل، بيفرش لك الدنيا وبيغطي لك المكان خالص. تمام. يا رب تكونوا استفدتوا من الفيديو، ما اكونش طولت عليكم. واللي عنده اي سؤال يبعت لي. ما تنسوش تعملوا شير للفيديو، وتشتركوا في القناه لو انتم مش مشتركين، وتفعلوا زر الجرس عشان يجيكم كل جديد. واشوفكم ان شاء الله في فيديو تاني، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.